يا شباب، مساء الخير. يا رب أيامنا كلها خير وسعادة وبركة وفرحة علينا كلنا إن شاء الله. حاليا الهدوء والغروب والاسترخاء والمتعة من تخييم محمية رأس محمد. بحاول أنقل لكم تصور الدنيا هنا ماشية إزاي. الفيديو يمكن بيحاول يوضح الأمور على الطبيعة أكتر من أي صورة، مهما كان الصورة متبقاش واقعية أكتر، لكن الفيديو بيكون طبيعي وواقعي قدر الإمكان. هنا احنا في منطقة التخييم زي ما انتم شايفين، الخيم البحر مباشرة، بحيث انك تفتح الخيمة بتاعتك تكون مباشرة قدام البحر. نوع من انواع المتعة نفسها، ما شاء الله، الله اكبر. ان انت تبقى قاعد كده، البنات هناك اهيت حاسة بقدر من الامان كبير جدا. احنا هنا حرس المحمية نفسه معانا كان بيسأل في بنات واسر، هل التخييم ده مناسب للبنات والاسر؟ هل ينفع بنت تطلع لوحدها؟ او انا طالع لوحدي او انا طالعه لوحدي، هستمتع واستجم بالتجربه وهتكون مميزه؟ كذا حد كان بيسال السؤال ده. هنا هو ما شاء الله البنات طالعه لوحدها وتستجم وتستمتع بالتجربه وتعيش ما شاء الله تفاصيل بأدق متعه فيها باذن الله. الخيمه قدام البحر اهيت بشكل مباشر، مجرد بتفتح خيمتك صف اول على البحر. ولا تقول ان انت بتبقى في كامبات بقى اللي هي مثلا فنادق على البحر مباشرة او كده، انت هنا خيمتك بشكل مباشر. طيب والحمامات فين؟ الحمامات هناك اهي، حمامات نظيفة آدمية بكل حاجة، اللي هم المبنيين اللي هناك دول الحمامات. طيب وهنا الباصات، المنطقة اللي بنركن فيها ده جنبنا، وهنا المنطقة اللي احنا بنقعد نستريح فيها وبناكل بشكل مريح بإذن الله. بأجواء التخييم في المحمية، هدوء واستجمام واسترخاء. يسعد مساكم بكل الخير، يا رب أيامنا كلها خير وسعادة وبركة وفرحة إن شاء الله. بحاول أوصل للناس الصورة بحيث يكون عندهم خلفية إيه هي طبيعة التخييم، الخيم، الأجواء، الدنيا ماشية إزاي. المية هنا هادية والناس والبنات هناك هي موجودة في المية. طبعا احنا من بعيد عشان ما نجرحش الخصوصية، بحيث بنوريكم بس الملامح العامة. الانغماس في الطبيعة أو التنفس في الطبيعة هي طبعا الأمر الجميل اللي الإنسان بيحتاجها من وقت للتاني. تبعد عن ضغوطات الحياة، عن مشاكلها، أيا كان الأمور اللي أنت بتحاول تفكر فيها، افصل، خد لك فاصل. التخييم فعلا بيساعدك إنك تقدر تاخد فاصل وتكمل بإذن الله. هدوء واستجمام واسترخاء ومتعة من تخييم محمية قارون، آسف مش تخييم محمية راس محمد، محمية قارون. إن شاء الله عندنا تخييم محمية قارون بعد أسبوعين بإذن الله.